السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ بخير هانيين، كلشي بخير الحمد لله. المهم هاد الخدمة هادي راه خدمة ديال الليزر ديال الزبناء ديالنا ديال ال client ديالنا. المهم هاد الطولة ديال الليزر ديال 30 وكادر ديالها type carré ديال 8 على 40 وحاجة مزيانة. هادي خدمة نقية. المهم راه تصبغ دروك ان شاء الله وغادي نبداو نركبوها. المهم اللي خاصها شي حاجة في هادشي ديال البيبان، شراجم، درابز ديال الدروج، راه كنخدمو كلشي. اللي خاصها شي حاجة مرحبا بيه ومرحبا بكم كاملين، اللي جا عندنا مرحبا به. المهم راه النمرة هي هادي. والمحل جاي في 9 يوليوز، شارع جديد. مرحبا بالجميع. المهم خدمة نقية وأثمنة جد مناسب، واللي جا مرحبا به، اللي جا مرحبا به، مرحبا بكم كاملين. المهم راه خدمة كيما كتشاهدو، راه خدمة نقية، خدمة مصروعة، طولة غليظة والتركاب ديالو ان شاء الله كيستدعو مع البودرات. خدمة نقية، المهم خدمة نقية ولا حاجة. مرحبا بكم كاملين. المهم اللي خاصها شي حاجة مرحبا به ومرحبا بكم كاملين. المحل كيتواجد في كلميم باب الصحراء في شارع 9 يوليوز، الدخلة من جهة شارع جديد، تكون داخلين من جهة شارع جديد. أنا كاين على اليسار محل ديال ورشة الحبيب الحدادة، كاين على اليسار. وعاوتاني اللي بغى يشوف، اللي بغى يشد localisation، غيدخل لجوجل، غيدخل الخريطة ديال جوجل، غيكتب فيها الحبيب بوكدور ولا الحبيب ورشة الحبيب الحدادة، غير يكتبها يطلع ليه localisation direct المحل. وهذا مكان، مرحبا بالجميع، واللي خاصها شي حاجة مرحبا به، والأثمنة في المتناول، وما يكون غير خير إن شاء الله، ومرحبا بكم.